للاسم تمييز حصل بك فعلت وأتت ويفعل ونون أقللنا فعل ينجلي سواهما الحرف كالوافي ولم فعل مضارع يلي لم كيشا ومادي الأفعال بتمييز واسم بنون فعل الأمر إن أمر فهم والأمر إن لم يكن لنون محل فيه هو اسمنا صواحيا مستفعل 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 والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني كشبه الوضع في اسمي جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكف إقار أسلا ومعرب الأسماء ما قد سلم من شبه الحرف كأرض وسما وفعل أمر ومضي بنيا وأعرب مضارعا إن عريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرون منفوت وكل حرف مستحيل للبناء والأصل في المبني أي سكن ومن ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث والسكين كم ورفع ونسك جعلا إرابا الاسم وفعلنا هرا أهابا والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأي يجزم فرق بضم وانصبا فتى وجر كسر كذكر الله عبده يسر والاسم بتسكين وغير مذكر يا نبنه جاء بني أمير فرق بومن وانصبا بالألف وجر بياء ما من الأسماء صف من ذكر صحبة أبانا والفم حيث الميم منه بانا أب أخ عم كذاك وهن ونص في هذا الأخير أصلا وفي أب وتاليه ينظر وقصر من أنصهن أشر وأشر ذا اليراب أي قتل لليك جاءه أبيك تدلا بالألف الفاعل المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا وصلا كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وأتى الرقي في جميع الألف جار ونسب بعد فات قد فرق بوم وبياد وسبي سالم جميع عامر ومذب واشبه وابي عشرون وبهو الحيق والأهلون أولو علمون عيليون وأرضنا شد والسنون وببو ومستحيل قد يرد البهو عند قوم يضرد وانون مجموع وما به تحقق وقلما بكسر طوال مسنية والمحكب بأسد قستعملوه فالنبي وما بتوى ألف قد جمع ينصر في الجري وفي النسب مع كدولة والذي اسما قد جعل كالعد فيه دائد بالواجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يدفع يعقوب دارة وجعلنا يفعلان نونا رفعا وتدنا وتسألونا وهد والجسم والنسب سما قال تقول لتروم من لما واسم متلا من الأسماء ما قال مستوى المرتقي مكرما فالأول الإعراب فيه قدر جامع هو والذي قد كسر وأسن منقص ونسب ظهر ورفوع وكذا إذا يجر ويكر آخر منه ألف أو ياء فمعتلا ورف الألف فيه غير جسي وأدنى سماك يد يرمي ورفع إيمان بواد الجزم سالسهن تكفي حكما لزما ناكر قبيل المعسر أو وقي وقيع ما قد ذكر وغيره معرفة كهمدي واحد وابن والغلام ولدي فأما لعباد أو فدوري كأنت وسمي بالضمير وادد ظلم منهما لا يبتدى ولا يلي اختيار أبدا قال يا والكفي من دار مقبل يا ولم سليم ملك وكل نار له البنا يجب ولد مجرى كلازم نصف لرب ونسي وجار صلاة كارب نما إننا لنا منا وألف الله وأن لما قاب وغيره
كقام ولما وبضمير رافع ما يستتر كفلو بنا تبيت تشكر وتضيف عين وانفصال أنه وأنا والنور لا تشبه وتضيف في انفصال جعل إياي لا تفريق ليس مشكلة وفي الديار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل واصل يفصل أسألني وما أشبه فيكم طول ما كاد كنتني واتصال أفطر غير دار انفصال وقدم الخاص في اتصالي وقدم مشيت في انفصالي وفي جهد الرزبة الجفصل وقدم بالغيب فيه وصل وقبل نفسي معا في لتزم نون حكاية وليس قد ندم وليتني فشا وليت ندر وعمل على كيس فقل مغير في البقية واضطرار وقفا مني وعن بعد من فسلف وافرة إلى دمي قال وفي قدم قد حاز وأيضا قد في اسم يعين المسمى متقى على كجعفر وخلق وقرن وعادل وليك وشك من وهيلة ووسك واسمنة وكنية ولقب وآخر دين سواه صيبا وإن يكون مفردين فعدف حسما وإلى أسمع الذي ردف من مقول كقات وأسد وذل ذلك سعاد وأودت وجنة وما بمزر كبدائل غير وهم تمع ربا وشاف العالم ذو الإضافة كعبد شمس وأبي كحافة ووضع لبعد الأسلس علم كعلم الأصاص الأرض وعم لك أم حرية لأقربي وهكذا سعالة لسلبي ومثل برود للمبارك هذا فجر عالم للفجر في ذا المفرد مذاكر أشر في ذوات البدع على رسالة سر وتلتني للمسانة مقفي وفي سوى دين تين الكتب وفي ولا شر لجلب المراقب والمد على ولد الهدد قابل كفي من دون لا من أمعا واللم إن قد انتهى ممتنعا وفي هنا وهنا أشر إلى دان المكان وفي كبسلا في الكتب أو بسام مفوع وأنا أو في هنالك انتقال أو إنا موصول أسماء الذي وصلت والجيد مسؤولية لا تثبتي بالمثل الأولي العلامة والنور من تشد فلا ملامة والنور من دين ودين شديد عين وتمد بذاك قصد جاء الذي أولى الذين متقوا وابدوا بالوافر فنتقوا بالذي ولا الذي كجمع والليك الذين ناس رقوا ومن هم وأنفسهم ذكر وهكذا عند ضي شهر وكالذي أيضا لديه ذات ومضي الذي أتى ذواته ومثل فجبات ما استفهامي أو من تلم في الكلام وقل يجام بعد سلاح على ضمير لائك مستملا وجملة الشك والذي وصل فيه كمن الذي النوك في الواصفة صريحة سلة الواقل بمعرب الأفل قال أي كما وأعرب اسم لم تضاف واسم الفصيحة ضمير هدف وبعض مراب متقر في ذا الحال أي غير أن يكفي يسأل فصل وإن لم يسأل فالحسن نسوى أبو يتجل إنسان والبكيل واسم ملي والحد إنهم كثير مجلي في عيد متاسلين إن تصاب في العواصم كمن الذي جهب كادك حكم بالواسم وفي دوكا أنا قد بعد أمر من دوكا الذي جرى بما المسؤول جاك أمر الذي مررت فأبر الحق تعرف أو يلم فقط وأنا متن عرف تقول في نمط وقد زد لازما كلاتي ولا أنا ولدي ثم لاتي والد ركابنا بالأبدي كاد ودتنا سياف سسري وابد عالمي عليه دخل لي لم يقط كان عنه نكلا كالفة والعريس والنماني وادر ذوحت كسياني وقد يسير عالما بالغلبة مودفن مشوق على الغلبة وحتى به تنادي أو ضيف أو جيب في وليه ما قد نادي مبتدأ جد وعادر خبر إن كل زد عادر من تدر وأول مبتدأ وثاني فاعل أنا في أسار داني وكسب كسب من النبي قد يجوز له فائز ورشد وثاني مبتدأ ودل وصبر إن في سوى إفراد دين فلسفر ورفع مبتدأ بالامتداء كاد فرب خبر بمبتدأ وخبر جر المتم البيدا كالله بر والأياد شيدا ومرة يدي ويادي جملة حاوية من الذي صفتها وإن كن يوما نرتفع بها فانقلابها سوى كفى ومرة جميل فارغ وإن يشتق فوضي ضمير مساكن وأبرز مطلق حيث تلا ما ليس منه له مواصلة وأخبر بظرف أو بحرف جر ناوي من كائن أو استقر ولا يقدس زمان خبر عن جهد وإن يفيد معبر ولا يجوز الابتداء بنكر ما لم تفت عند زيد نمر وأربط فيكم فما خير لنا ورجل من الكرام عندنا ورفض الخير خير وعمل بر يزل
واللقاس ما لم يقل والأصل في الأخبار أن وقر وجوز الذي ما إلا ضرر فامنع حين يستوي الجزآن عرفا عرفا عادم بياني كاد يتم فيه كان خبر أو كسر استعماله منشر أو كان مسندا لذي لم يبتدا أو لازم صدري كمان مجدا ونوعين درهم ولوقر ملتزم فيه تقدم الخبر كاد إذا عدا عليه مضمر مما بيانه مبينا يبر كاد إذا يستوجب التصوير كأين من علمته نسيرا وخبر مسؤول قادم أبدا كما لنا إلى اتباع أحمد وعد ما يلام جائز كما تأكل زيت بعد ما عندكما وفي جواب كيف زيت كلني فازت بسني عنه إدوي وبدل له غالبا حضر برعزنا في نسي يمين تسقر وبدل ومن أي ناس وهو ما كامل كل صالين ومصنع وقبل أن لا يكون خبر عامل يخبره قد ذكر قدر في عدم مسيح وكم كم إلى قوم نوضب بكم وعبر بسنين أو يشرع عن واحد فهم شروط الشعراء ترفع كان المبتدا اسما والخبر تنسبه ككان سيدا عمر ككان غلبة أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال بريحا فاتئا وانفكا وهذه الأربعة لشبه نصب أو لنصب مسبعة ومثل كان دام مسبوقا بما كأعظم دمت مصيبا درهما وغير المادي مثله قد عمل إن كان غير المادي منه استعمل وفي جميعها تواسط الخبر أجز وكل سبقه ذا معدن كاد كسب خبر ما نفيها فاجب بها مسروة لا تليها ومن سبي خبر ليس في وذو تمام ما برافية في وما سوى هناك سر ونسفي فاتها ليس زال دائما كفي ولا يعلم معمول الخبر إلا إذا ضربان أتى أو حرف جر ومنترشا اسما وإن وقاموه هما استبن أنه امتنى وقد زاد كان في حشر كما كان أصاع علم من تقدم ويدفنها ويكون خبر وبدأ ولو كثيرا تسهر وبدأ التوحيد ما أهد كيف كامل أما أنت بار فترف ومن مضارع لكان مجزم تودور وحاد مدزم إعمال ليس أعمل أزمة نعم ما بغن في وترتيب سك وشبح رجال أو دفن كما بأن منيا أجاز علماء ورحمة في الملاك أو ببل من بعد مجد بمرجع اسمها وبدأ وليس جاوب الخبر وبدل ونافي كان قد يجر في النكرة أعمل كليس لا وقتل لتا وإن درعمل ومللت في شواهر عمل والأرض برفي فشا والعس قل كان قد وعسى لكن در غير مدرع لهذا الخبر وقل كثير عن بدا عشر ناس وقد الأمر فيه عكسا وكسر ولكن جعل خبر فهما بأن متصلا وأزم الأخ أن مثل وبدأ شكا دفاعا نزلا ومثل كذا في الأصوات كربا وترع مدي شروع وجب كأساس إيكياد وتوفيق كذا وأخذ وعليك واستعمل مضارعا يشك وقتل غير وزاد مشكا بعد عشر الأخ أو شقد يريد غينا بأيفعل أنسى الفكير وجرد عسى أمير المر بها إذا قبلها فذكر والفتر الأسرى أجلس في سن من نحو يسد وانتفال فتسك لي إن أنا ليت لكن لعلك أنا سمالك أنا من عملك إن جدا عالم بأني كفر ولكن أمنه ذكري ورحل الكتيب إلا في الذي كالت فيها أو مناغر البدي وهمز إن ثالثات مسري مسد وفي سوى تغسري فاسر في النداء وفي بدس لا واحد من اليمين نملا أو رقية في قول أو حل محل حال كذره وعين يعمل وكسر من بعد فعل علق باللم كلم إنه لا تدق بعد إذا فجاءت أقسم لا لم بده في وجه الميمات الفججا ودا يكرد فينا بخور قول إن أحمد وبدت الكاس تشرب الخبر لا مبدئنا وإن لوزر ولا يد لا ما كن فيها ولا من الأفعال ما كرديا وقد لها مع قلق إن دالا قسم على الإدام مستفيدا وتصبر وسيط ما هو الخبر والفصل أثناء قبل الخبر ووسم بدي الحروف مدل وإما وقد يباق العمل وجائز الركوع كما تفعل على منسوبين بعد أن تستقيل وألق بإن لكن وأن من دون لدى ولعل وكأن وأخف فإن فقال العمل وتلزم له إذا ما تمل ورب
ومسني عنا إبدا ما نكون أراده متمدا والفيل لم يكن ناسعا فلا تلفي غالبا بإذن مصلى وإذن أن الناس مسكا والخبر جملة من بدءا وإن يكن فعلا ولم يكن دعاء ولم يكن تشريفه ممتنعا فالأصل فصل بقد حرف أو تنفيذ الله وقليل لله وأخذ وكأن أيضا فنوي منسوبا وثابتا أدنوي عمل إنك لله في نكرا مفردا أفكا أو مكررا فانسي بها مضافا أو مضارعا وبدلا خبر رافعا وركب المفرد فاتحا لا حول ولا قوة وسني على مرفوعا منصوبا أو مركبا وإن رفض أولا نكشفا ومردنا لمن بنا لفتى وسبا أمير فتدري وأمر ما يلي وغير مرد لا تنسب أمير فسدي والأمر إلى تقر لكما له لوالدنا تدري فسنتما وعدل همزة استفهام ما تسعق دون الاستفهام وشاهد الباب اسقط الخبر إذا المراد مع سكوته ظهر انسب في القلب جزء ابتداء ولا علمت وجد ظن حسب وزعمت ما عاد حاجة وجعل لقد وهذا على بالتي نصير أيضا يسب مبتدا وخبر وخص بتليق والإمر منكم يقول الأمر هم قدس ما كان على بال غير المدي من سوى ما كل ما له سكن وجوز وعلى من دعوان من الشان أو لم تدافع من وما تقدم والكسب من أبي فقبلنا فيما وإن ولا مبتدأ أقسم كاد والاستفهام مدلعون تمليل بفارين ودون وما تأتي لواحد متزما والرعار يعني ما لعلم طالب مفعولين من قولنا ما والد سنا بلا دليل سقط مفعولين أو مفعول وقد تقول إن وللمستفن به ولم يفصل بغير ضرب أو قدر أو عمل وإن بدد فصارت يتمل وقد يقول كدون ملقى عند سليمان قلت مسكوا إلى ثلاثة رأى وعلم عاد إذا صار وعلم وعمل مفعول علمت ملقى لسان وسليس أيضا حقق وعين ديال واحد بلا همز فلسني به توصل وسن منهما كسال كسابا وابن بكل هم دسا وكار سبيكنا بخبر حدث أبدا كذاك خبر الفاعل الذي كمرفوع على زيد مجرد وجهه لمن فتى وابدا في فاعل فإذ هرفا وإلى فالضمير تستر وجلد البلا إذا ما سجد الاثنين هدى من كباس شهدا وقل ساعدا وسعيد والقل الغير بعد مسد ويقع الفعيل قيل كثير كامل سن في جواب من قرأ وأتوا تنسن للمدي إذا كان يسكى أبد الندى وإنما تزام فيل مقبل متصل ومفهم تتحري وقل الفاصل حرف كيف ناوية الغدية بنت الوقف والحق مقص بإلا بدلا كما زكيلا فتاة تبني على والحق يأتي بلا فصل ما ضمير المجاج بشر وقواته مج من سوى سلم من مودك دائما إذا والحق من الفتاة تسنولي أنا فتنجنس في بين والأصل فعيل أن يتصلا والأصل فعول أن يفصلا وقل في خلاف الأصل وقل المفعول قبل فعل وآخر المفعول إن سنود أو رفعيل غير مناسر ومقيل أو بإن من أصر آخر وتسبيك إن قصدها وشأنه خاف ربه مال وشتم مزان أو سجريان مقبول به عفعيني في ملكني لخير نيل فالأول في الإنمان ومتصل في الآخر في مدين كوسل وجعل من طارئ وقتها كاية المقبول فيه ينتحى وثانية لية المتوعة الأول جلو بلا نزع وسلسلتي بهمز واسمك الأول كأنه كسول وشرع فاسلاس نوع العين مدون جاك موافا في الوائل شيخي قلال سلطان أبوام الباق والدرار نام حبوام البضع لما ينبغي في اختر وانقذا وشيفي يجلي وقبل من ضرب أو من مستري أو حرب جر بنيابة علي ولا ينب بعد هذه الوجد في اللفظ مفعول به وقد يرد وباتفاق قد ينوب سني من باب كسب ما لباسه من في باب دون وأرى من شهر ولا أرى عن إذا قصدها وما سوى نائب مما علق بالرفع نسب له محققا مستفعل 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 إن مضمر اسم سابق فعلا شغل عنه بنسب لفظه أو المحل فسابقا سبه بفعل
موافق لما قد أظهر والنسب حسب إن تلاس بكما يختص في الفعل كإن وحيثما وإن تلاس بكما بالابتداء يختص فرفع التزمه أبدا كان إذا فعل تلا ما لم يرد ما قبل معمولا لما بعد وجد واختر اسم قبل فعل طلب وبدا ما إلى أول في الغلب وبدا عطف بلا فصل على معمول فعل مستقير أولا وإن المعطوف فعلا مبرر به عن اسم فاعتفا مخيرا وعرف في غير الذي مر جافا موضع الوداع ما لم يضاف مسؤول بحرف جاري أو بإضافة كواسف يجري وسوي في الباب واسم تعمل بالفعل لم يكن مانع حصل وألقة حسيلة بتبعه كألقة بناس الاسم الواقعي علامة الفعل المعد أن تصلها غير مثل به نحو عمل باس به مفعوله إن لم ينوب عن فاعله تتبت الكتب ولزم غير المعد وختم لزوم أفعال السجايا كنهم كاد فلل والمضاعف كسساوى مدد أضافة أو تنسى أو عرض أضاوى المعدل واحد كمده فامتد وعد لزما بحرف جر واحد للمناسب للمجر نقلا وفي أن وأن يطرد ما عد لزم كعجيب أيد والأصل سبق فاعل من كمن من ألبس مجاركم نسل يمن ويلزم الأصل لموجب عروى تربط الأصل حسبا قد يروى خطبة أجيس لم يدرك أحد مسك جوابا أو سر ويدخل نصيبها إن ولما وقد يكون حده ملتزما إن عمل لتضيع في اسم عمل قبل فللوحيد منهما العمل والثاني أولى عند أهل البصرة وأكرم حسن وغيرهم تأسرى وعامل ممال في ضمير ما تنزع والتزم تزما كيسنن ويسيء هناك وقد بقى وتديا عندك ولا تجمع أول قد ملا بمنمر غير رافع إلى بل حذر الجميع يكون هو الخبر وأيضا يكون هو الخبر وأثر يكون ضمير خبر لغير من يطابق المفسرون أود ويدن لأخو زيد وأمر أخوين فرعا المثل ثم سوى الزمن من من لا يفعل كأمن من أمن بمثل أو فعل أو وسن صف وقول أصلا لهذا لتخف توكيلا عن يمين أو عدد كاشر شرطين سيرة رشاد وقد ينوب عنهما عليه جلد دخل الجد وأخرج جدل وعمل توكيد فواحد أبدا وثاني واسم غيره وأبدا وعد وعمل المؤكد تناوى في سواه للدليل المتساوى قد حسب مع عاد بدلا من فعله كان الإلا كدلا وعمل تسير كإما من عامل يذاق حيث عن ما كان مقرر ودو حسن مرات نائب في الاسم عين استند ومما يكرونه وأكد لنفسه أو غيره فمتداناه له علي ألف غرفة وسلكا لأن تحق صرفا كاد تشبيه بعد جملة كريم كأداة عود لا ينصب مفعولا له المصدر إن أبنى تعليلا كجل شكرا ودين ومما يعمل فيه متحد وطن وفعيلا وإن شرط فكيت فاجر بالحرف وليس يمتني مع شروطك لزوج تقني وقال يصحب المجرد والأصل مسؤول الواشد لا يكون جمنا عن الهجاء ولا طول سمر العداء أرض وقت أو مكان دمنا في بدرتك بنا وسجنا فانزل بالوقي فيه مدركا وإلى فنه مقدرا وكل وقت قابل لك وما يقبل المكان إلا مبهما والجهة والمقادير وما سيغ من الفعل كما ممر ما وشد قلد مكيسا يقدر فلما في أصله ما مستمع وما يرد فن وغير ظرف فدرة تصرف في العنف وغير تصرف الذي لازم ظرف يتنشبها من الكلم وقد ينوب عن مكان مثل ودرة في الزمان يسر ينصب طلب بمفعولا مع فينا بسر والطريق مسرعين من الفعل وشبه سبدا نزل بالواو في القول أحب وقد استفهام أو كيف نصب في القول مضمر بدل الرب والعطف يمكن بلا دخن أحب والنصب مهنر لدى ضمن الصف والنصب لم يجز العقل يجب عن تكرير ما رعى من تسم مثلا بالأما تمام يتصف وبدل في الأو كان به تخف إسرع متى صلى وانسم قطع وعند من فيه إن المقوى ولناس سابق في نفي قد يأتي ولكن نسبه تنين ورد وإن فر سابق إلى لما بات يكون كما لو الله لما وألغي لدى تتوكيد كلا تنظر في إلى الفتى إلى العلا وإن تكرر لا
لتوكيد فما توقيد لتدبير بالعن لتافي واحد مما بإلا سوسني وليس على اسمي سواه بغني ودون تفريح مع تقدم نسب جميعكم به وتجمي وامسك بتحير وجيب واحد منها كما لو كان دون زيدي كلم يكون إلى نور إلى عني وهم أبلغت حكم الأول واستفي مجرون بغير مربى بمال مسسا بإلا نسبا ولسوان سوان سواء جعل على الصحيح ما لغير جهلا واستسي نسبا بليس وقلا وبعد وبي يكون بدلا واسم بسبق يكون إن تريد وبدا مسيبا جرور ويريد واحد جرفاهما أفاني كما إلى سبابلاني وكقل حشا ولا تصحبهما وكل حشا وحشا فقد ما الحل وسبوتة منتسب مفي في أهل كفاة المدد وأقل متاكلا مستقى يغلب ليس مستحق ويوز الجمود في شر وفي موت تعول بلا تخلف كافي مدن بكداية بيات وقرصة أسدا إكاسا والحل موري فلا تنفتك تنكر أمدا كواتا فزهد ومزر مناكر حليا قوبي كسر كبادة جدن ولم يلقى غالبا دلال إن لم يتأخر أو يخاص خيب من بعد رفل أو مضاهي كلا يكفله العالم لئن مسلسلا وسب حلما بحرف جرفت أبا ولم نعوه فقد ورد ولا تجسالا من المضاف لا إلا تقضى المضاف عملا أو كان جسما له أضيفا أو من رزيه فلا تحيفا ولا حل من صوت بين سرفا أو صفة أشباهة المصرفة فتجد تقديمه كمسرع دار من مخلصا جد وعن يدمين ما نفل الأخور فهو مؤخر لا يملكات لا توكأن وندرنا سعيد مستقير بأجر وأنا مسجد مفردا أخر من عمر وأنا مستجاز نجد والحرف جديد لا تعدد لمفرد فلم غير مفرد وأمر الحديث بها فتركد في نغير النسى في الأرض مفسدا وإدراك جملة فمضمر آمن ولو دعاء آخر وموضع الحديث تجيء جملة كجاجد وناوي لا وتتمن في مضارع سعد سعوة من الوان الواو والأصوات ومن بعدها المنتدى له المضارع أجعلنا مسندا وجملة الحديث وما قدم فيه ومن أمر مضمر عظيما والحل قد يضافهما في عامل وبل ما يضاف ذي الاسم من مبين نكرا ينصب تمييزا بما قد بشر كاشف تطر وفي جمر ومن ولي أسلا وتمر وبدد وشيم يجر إذا أتتاك مد من قد مدا ونسبة ما أضيف وجب إن كان بسمير الأرض دابا والخير من أمسبا بأفعال المفضلة أنت أعلم منزلا وفتح لما اقتضى تعجبا وعسكات بأبي بكر أبا والجب بالشيء غير درعدا والخير من كتب نسندبات وعمل تمييز قاسم تقوى وخل بتصريف ناس سبقوها كول فجار ويميلا حتى ولا شاهد بأن لا مدمد ربلا مكي ومتا والقف واللعل ومتى في دائر سلم المد وحتى والقف والرب وتا واسم منذ وتربي ركنون كرمتا ولله ورب ومر ومن عمر وبلا ناس لك ونحو حتى قائد بين واقتدي في أنتنا بمن لقدت لفاد الأسمنا واسدتنا في وشبه فجر ناكرة كمال باقي مفرلي حتى ولا نغيلا ومن أبوي في مالي بدلا ولم نمكي وشبه وفي ذات أيضا وتاريخ في واسد وطفية سر ببوافي وقد يبينان سببا بالبس وعد عاود أسكي ومن ومن وعن بهدك على الإسلا والمعنى في وعن بي تجاوزا على ما فبطل وقد جمدي أباد وعلى كما على مضي عنه إلى الشافي وكم وفيها تعدل قديون وزيدا لتوكيد مرض واسم يسن وكذا وعلى من أجل عليهما من الأولى ومن أمد اسمان حيث رفع أولياء بلا كجيد مدى وإن يجر في مدير فكم منهما وفي الغدور ما نفست بن وبدا من وعن وبائزد ما قال عن عمل قد علم وازد بدا رفع والكف فكف وقتلهما وجار لم يكف وقذفت ربا فجار بدا بل والقى وبدا الواو شاع ظلم الواقع جر بسوى بلدا حات وبدو يرى مضردا نونا تالil إعراب أو تنوينا مما تضيف ضف كتورسينا وثاني يجر وانوي من أو في إذا لم يصلح إلا ذاك ولا مهدى لما سوى ذلك وخصوص ولا
فبالذي تلا وإن يشبه المضاف يفعل وصفا فعن تنكيره لا يزال كرب رجنا عديم الأمل مروع القلب قليل الحيال وبالإضافة اسمها هدية وتلك مضض ومعنوية وسؤال بذا المضاف متفرق وسؤال بشان كالجعد شان أو بالذي له أضيف ثاني كزيدني طريق راس الجاني وقمها في الراس كافر وقام سنة أو جمعا سبيله تبا وربما أكسب سان ولا تالسان كان لحاد المهلا ولا يدف اسم لما به اتحد معنى الواو المهمان إذا ورد وعبد الأسماء يضاف أبدا وعبد تقجات الأرض المردى وعبد ما يضاف حسما امتنع إلى اسما ظاهرا حيث أعطاك وضرب ودوال شعدي وشد إله يدين لبي وألزم إضافة إلى جمل حيث وإن دون ونتم الإفراد وما كإذ من كإذ آدي جوزنا وحين جنوب الوعد عظيم ما كإذ أنتقيا وأحمد من المسوى بالمريا وقول بالمغرب عمدا عارم ربنا فلا يفندا وألزم إذا إضافة إلى جمل أفعال كون إذا دلالي مفيد معرف بلا تفرق أضيف كلمة وكلا وعلى تضيف مفرد معرف أيا وإن أردت فأضيف أو تجعل وخصوصا بالمعرفة موصولة أيا وبالعكس صفة وإن تشبه أو صفة ما فهم تقدم بها الكلام وألزم إضافة لتنفجر ونسوة بها عن نذر وأمام بها قليل ونكل فاصل لقص للسكون يتسلوات من غير أدت ما لا أضيفنا بها المعود ما قبلك غير بعد حسب أول واد والجهاد أيضا وعلم قارب نسبا إذا ما نكر قبلا ومن بعده وذكر وما يلي المضاف يأتي خلف عنه في ردي إذا ما حذف وربما جر الذي أفك ما قد كان قبل حذف ما تقدم لكن شد أن يكون محذوف ممثلا لما عليه فنضيف وينقص فيقول ولو كحالي إذا به يتسل في شد أف وإضافة إلى مثل له أضاف ولا خاص من شيء في لمن صف ما قل أضرقا أجيس ولم ألفاظ يمكن واضطرارا وجد بأجم أو بنات أو نداء أكثر موتي قليل يسير إذا لم يكن متلا كرام وقدا أو يركبني وزيد نفذي جميل ويبات فاتحة بي وعد مملك فيه وهو إما قبل ومن ثم فاسر يهون وألفا سلم في المسؤول عنه دليل كلاب هيا نسل به في المسار عن كلا عمل مختفى نحو جاردا ومع إن كان في المعان أو ما يحول ما على والاسم ما سر عمل وقد جره الذي أضيف لا كامل بنسب أو برافع عمل واجر ما يسمع ما جر ومدروع لسبع المحل فعسا كافي اسم فاعل في عملي إن كان مديه بمجري وولد من أو حفندا أو نفذ صفة أو سدا وقد يكون تماد في الرفاع يسعيك العمل الذي يصف يكون شلات ألف بالمدي وقرئ معلوه فتدي فعل فعل أو فعول في كسر الفاعل بديل فيسعيك ما له من عملي وفي فعل قلد وفعلي ومسك المفرد بسوجه في الهم والشروط حيث مع بالواسب ذي المال ذي المرفد وولنس ما سواه متدي واجر بشتاب الذي خفت كمتهجه وما لم نهت وكرمة رير الاسم فعلي يتسمع بلا تفضل فوق بالسيق للمفعول في معنى كالمطاق ونتفي وقل إلى في معنى كمحمود المقاصد الفارق فعل كيس مصدر المعد من ثلاثة كرد وفعل لزيم باب وفعل كفرن وكجوان وكشل وفعل لزيم مثل قعد له فعل بذراد كودا فعل مستوجبا فعل أو فعل فرد أو فعل فعل ذي ابتداء كابا وصل الذي قد قلب لي دوان أو لصاد وشمل سير وسكان الفاعل كسؤال مولد فعالة لفعل كسر وزيد جزلا وما مخالفا لما مضاف بكنا كسود مريد وقرد ثلاثة مكيس مستر كبوت ساتدس وزكي تزكية واسملا إزملا متجملا تجملا واستعن سعادة سماكم إقامة وغالبا تتلزم وما يلاقي متوقع ما كالوت لسان مما تدح بها سلوسك استفى وثم ما يرفع في أمثال قدر لما في الأفعال لدن فعل الأواجل مكيس ثانيا لا ولا فعل في الحال والمفعل وأخبر ممر
والسماء وعدله وقال للمرد كجلسة وافرة لهيئة كجلسة في غير الثلاث بالتمر وشد في هيئة الوحيد كفاعل سوء اسم فاعل لذاب بثلاثة يكون كغدا وقليل في فعل وفاعل غير معدل القياس فاعل وأقل به أسري ونحو سيدا ونحو أجري وفنار وفاعل بفعل القادم والجميل والفرج والفاقل فيه قليل وفعل وباسم الفاعل قد نفعل وزن المضارع اسم فاعل من غير ثلاث كالمعسر ما قسم سوء الأخير ملقى وادل من زائد وسبق وإن قتل منهما كان كسر صلى محول كميس متضر وباسم كل الثلاثي طرزي تنفعل كعاد بقصد ونبنى عن هدو فاعلين أو فتن أو فتن كحيل صفة نسوسين جار فاعل ما نسي به حدوث مفاعل وصول من لازم حدري كاطر القلب جميل غيري وعبس فاعل معدل على الحد الذي قد هدى وسمى تمال فيه متنبع كل سببية وجبار خبير وصفة رمى الواد من المسوب ومتصل بها مضافا أو مجرد ولا تجد بها مع السمان من أخلا ومن إضافة لتالي وما لم يكن في الجواز السما بعملة بات مع تعجب أو جدا في القبر ما تريد ببوات الأفعال سبا أو كما أوفى لنا وعزبهما واحد منه تعجبت به إن كان عند حد ما أنه يدي وفي الليل كلمة لازم منعود صرف من حكم عدما وسوى من ثلاث سرفا قبل فلتم غير الانتفاع وغير وصف يدعي أشلا وغير سالك سبيلا فعلا وأشد الشد أو شبه ما يحرم بدو شروط علما ومثل هذه بفات ينتصف فبدأ في الجر بالبيت فبنذركم لغير مدبر ولا تكس على الذي منه سر وفي هذا الباب لا يقدم معمول ووسعه بالزمى وفصل جدار في أرض أبجر مستمر والخلق في تقطر في لن غير متصارف عيني نعم بسبب عن اسمين مبارل أو مضافين لما قارنا كنعمهم فالبرما ويفعل مدمر يفسر مميز كنعم قوم مشهر وجم تنزيل وفاعل الدار فيه خلاف عنه قد استهر ومميز وقيل فاعل في نوين ما يقول فدل ويذكر مسوس بعد مبتدا أو خبر ليس يبدو أبدا وإن قدم مشير به كفاك العلم المقتنى والمتفى وجنك بسساء وترفع من بثلاثة كلمة مسلا ومسلم محبد الخير دواء يريد ملفا كل حبدا وأريد المسوس عليه كان لا تأتي بدواء يدعي المسلا ومسبة الفاتحة فأخجر في القواد ندم دمام حكس رسوم المسوه منه لتعجب أعمال للأدين وبلد بي ومبيه لا تعجب نسل معني به لا تدرس وأفل تدرس وأبدا تكبر أرضا بمن جرد وإن مقر يضاف جرد ولزم تكبر وعي وحدا واتر أذكر وما لمعرفة أوذفت وجهل عند معرفة هذا إذا نويت ما نوي إن لم تنف وتف ما بكر وإن كنت بجر من سلما فلو نقل أبدا مقدمة كمثل من أنت خير ولد من غير تدريم ناس مرد ونفوذ ظهير الناس ومتى عاقب في الفا كثير ثبت قال ترى في الناس من رفيقي أو لم يفنه بناس صديقي يسمع في ربي أسمع والناد وتقد وعاد وبدل فانا تبع متيم مسبب في واسمي أو اسمي ما في تلقى في تعريفي وتكريم علي من الأمر بقوم كرما وهو التحيد وتكريم أو سوى وفي رفاق وقفا ونعسم شك كصوب ودري وشبه كذا ودي ومناسب وانا بجملة منكر وعود يسمع ارتياش فقر وأمنه لا يقع عدد طلبي وإن تفرقوا لحال بتنسبي وانا عد بمصدر كثير والتزم الإرادة وتفكير وانا تغير واحد إذا تلقى بفريق لا إذا تلقى تمام لا وحيد معنى وعمل الأسديد غير استثناء وعين تكسر أسمى فثلاث مفتكر لذكرهن أصبح أسمى طابتي يكن معينا في دنيا وما دعا تمرنا وأروع لسمي قطب مدبرا ممتدا ناسبا ليذر ومين الروت والنتيب كل يسوحة وفي نتي عقل بالنسي وبعين الاسم كذا مع ضبر الطوبة والمعتدى والمام بأقل كتاب أعمال سويدا تكون متبعا وقرآن في الشمول وكلا كلتا جميعا في ضمير صلاة واستمر أيضا تكون فعلا من نعم في توكيد مثل بلا وبدأ من أكد في أجمع جمع أجمعين ثم جمع وتنكر وجهي واجمعوا جمعوا أجمعون ثم جمعوا وأي في توكيد من قرب بالوان وحدث الشرط المشمل ونبي في مسان وكلا وزفلا وواسع فلا
واحد واكد الضمير متصل بالناس العين فبعد الفاصل عين الترفي وآكد بما سوى وهو القيد الليل كسما ومن الأكيد الأدير يجيم كارن كقولك الكتب وعلى الأرض الضمير متصل إلى معرض الذي يوصل قدر غير ما تصل به جواب كان عمك بلا ومضمر في الذي قد فصل أكيد في كل ضمير تصل على أن يهد بيان أو نسق والغرض لنا بيان ما سبق بيان تابع شفاء حقيقة الوسيق مكشفا فاويا من بفاق الأولي ما من بفاق الأولي نتوالي فاق يكونني مناكرين كما يكونني معرفين وصالحين بدلي يدي ربي ورنبي يا غلام يمر وانا من شتاب البري وليس يبدال بالمدي تعلم حرف المسلمين أكبر ساكا سجود وسناء مسودا فرعد ملاقا بوان ثم فحات مقافي كشيد ووفا وعصي على ظن فحسب ولا لكن كلام يدمرون لكن ولا فاتي بوي سابقا عليك في الحكم عم صاحبا وفق وسجعت فالذي لا يغني ما اسمه كصوف هذا وابني والفضل تأتي بالبصال واسم تأتي بالبصال واسم العاد فما ليس سلاح على الاستقر أنه سلاح فات بها تقف على كل ولا يكون إلا غاية التي تلا ولم يفي إسرها تسويا أو همزة على أي مغيا وارم مسكيتة الهمزة إن كان فالمنا بحد يوم وبمن غير وبما نبلغت إنكم بما قيدت ولا خير لقسم بأوامني وشكوى بها ذنبي وربما طابت وإذا لم يفتني للازم فدوام صاب غازي مسنيا في نوع إمتي وإما نيا وأول لكن في أو نهي ظلامي دان أمرا وإسبة تلاوة القلب بعد ما شبيها تعالى مفرم المعين فديها وأنقل بلسان حكم الأولي في الخبر الإجماد والأمر جلي وإن على ضمير رافي متصل عاطل وصل به الضمير متصل أو فصل المواد لا فزيارة فينا فشيا مضامع تجد وعود قبض لدى على ضمير قد لازما مجملا وليس عندي لازما ولا في النجم النسي صحيح مثبتا والفاظ ضدك مع ما تفاس والواو إلى الأب سواء ينفرد في عامل المزال وبكي معمول دخل لوان من الدكي واحد بدل نسبي وعد خلفنا على الفيلياسي وعد ولم يشيد في لا وأسن سبيل تجد سهلا الدبر المسعود بالهم بلا واسطة والمسمى بدل مطابق مباد أو ما يشمل عليه الفاو كما تفي بلوى تجري زين وسنصحي فاز نخزن ولد في سوري تازل خالدا وقابل يدا وعن وقفوا وهن المداوى من ضمير حادل غير لا تبدل إلى ما يحاذر أنجل آبدا مدن أو اشتمالا كائنك بها جكستما لا وبدل المضمن الحمد يلي همزة كما دعا سعيد وعملي وارد الفعل من الفعل كمن يسل يستعين بني عن والد لدناي أو كنيا وأي وكذا يا سمايا والحمد لله ووالي من لطيف أو يوغر ولد الجزني فاغر من بين ممون غير ما جاء مستوزن قد يعرف لما وادك في الجنس والمشرل قال ومنها وكاس العجل وابن المعروف المنادى مردا على الغرب رافيه مريدا وانبذ ما بنوا قبل النداء المجدي بناء النداء ومرد المغفور والمضافى والشفاء وشفعة من خلافا وانا وجد ثم وقعنا منا ويسل لا سعيد لدين وادم لم يالي على ما او يلي عالم القدر ما واتنا سمع فرار منا مما لو استقاب ضم بنا وبدر يخص جمعي وعلى الا مع الله وما كلتم والازر هم بتبيدي وشجرهم بقريدي تابعني ضمير المضافة على الزور سنكا زيد يحيى ومسور فعبيس وتلاك مستقل الناس قل وبدل فائق مسوب المرسك وفاقي وجني وربي تقوى مسوب المدسف يلزم برحي لذات مرفا أيها الذي ورد واسمعين بسوى هذا يرد بعد شر كائن بسفاء كانتها يفيد مرفا في نفس سنسات عاصيا كسلسان وتعاون وأجل لدن صاحي تبياك عبد يا وفضل حسن وحد يسمر في يوم يبنى عمر وفروا في ندابات أمتي رد واسع الدوام آيتي والطاقر قد ما يخص في ندال من كذا وترد في سبيل سوات يا خباسي والأمر كذا من سلاسي والشعب سبيل دبور فعل وعلى اسم الربي شرف لؤي يسلس اسم المولاد الخفيد بالله مفتوحا كيال المتدوى تعمل في إنكار يا وفي سوى ذلك بالكسر يا وعلم مسوء ساعة وبسالي فمسوس ذو تعجب أولي ما للمنادى
yaj'al liman dubin wa man nukira lam yundab wala ma'ubhima wa yundabul mausulu billadhi syahar kabira zamzamin yali wa man hafar wa muntahal mandubi silhu bil alif masnuha ingkana bislaha hudif kada katan winul ladhi bihi kamal min jihadil kal amal wa syakla hasman awlihi mujanisa liyakunil fashu biwa min labisa wa waqifan zidha asatin turid wa idha syafal madda wal halaka zid wa qailun ma'abdiya wa abda man fi hidayata sukurin abda tarkhiman idif akhiran munada kaya su'afi man da'a su'ada wa tabizanul mutlaqan fi kulli ma'un nisabil hawa alladhi qadrukhima bihadiya wa firhuka bukatula tarkhimama min hadihil haqwan qala illa ruba'iyya fama faqul alam duna idofatin wa isnatin mutamma mal akhirih dibil ladhi tala'in sidalain sakinan mukamila arba'atan faso'idan mahluku fi wawin wa yaibihima fadku fi wal anzani min muratabin wa qal darkhim jumlatin wa da'akun aqal wa'in awaita badahan bimahudif falatak yastamil bima fi ulif wajahu ilam tanwima dukan nama laukan nabil akhiri wa tanku bima fa'akul ala fi samudaya samu wa yasami ala sami fi awal tajil awal fi ka muslima wa jamijil wajahini fi ka masama wa alikiran rohomu gundali dama alidaya sukuna wa ahmada alifisa sukani da'i dunayaka ayar fata bi izri dunia wa qadirodatuna aydi wa alkan silam rukurba soba badal iya kawa syarawana wa unasobu hadirun dimasitaru wa jabatun adidali iya suka masih wa usatu muhilihi la yazama illa ma'afi awi tikrori kagumadu wa mayada syari wa syadaiya ya wa iya wa syadwa anzafili qasliman wa salamat wa kamuhadarin bila iya jalan mubroni fi kulli baqon kusilamana wa abilin kasyatana wa sohu wa nujirin wa kata wa ma'awama bilana kalkaan minaka surwa kuruhuka wa ibahai hatanak surwal min asma'i alaika wa hakada dunaka ma ilaika kadar wa tabalhana silaini wa yang mana nukhab masdaroini wa malimatan hubu'an min amalah wa akhirmalidhi fil amal wa kubitakiril ladhi unawanu min hawa tarifu siwa hubainu wa mabihuti bama la yakidu min mushbihin fi lisokan yu'anu kadar diazahika ya laka kobal jaminan na'ain lifa wa kubajab lil fil taqidun binu naini umakanu lahiraban nawasi wa yu'angin rifal wa ya falatiyada tolabin asyabun immataliya al-mustadri qasamin musabala wa qalabadama wa lam fadala wa akhiri imamin tawali bidaza wa akhirun wa akatif takadusha wa syunu qadamun malin dalim bimajana simita harukin kodlima wal muharati fannahu ilal alif wa yakun fi akhiril bidari fajalun min rafi'an korol ya wal wawiyan kasayan nasaya wa dim min rafi'iha dani wa fi wawin wa yashakul mujalisun gufina syahidya hindu bil kasir wa yaqom musalwatun magis musawiya wa lam nawafi fatul badal alif lagi syadidatun wa kaswa ulifa alifazid qablahan wa kitabi la ilalunil inasi unida wa juwifatan lisakin radif wa badakari fathatin dan takifan tidak adabka bilafima min ajyafil wasikan hafima wa abjana batafatin alifa wa kama takulu fi kifadifa asabutan minun atamu bayina ma'adan biyakulu iswa manafa alifutan nisim mutlaqan manah sorfalaja wa ukaifa mawafa wa zaita falana fi wasisalim min ayulah kita itani sibutim wa wasu asiyun wa wasu apala mahmatan isim kita kasyala wa aliyana aridul waswiyah ka'adal wa aridul ismiyah faladun wa iduli qawni mudim fil asra faning sirafu muni wa adal wa ahyalun wa apa masrufatun laqad yana man awaman ba'adima wa sinutabar fil akil wasna wa sulasa wa ukarwa wa sulasa wa sulasa kauma min wahidin li arba'in fayulama wa kulliya min mushbihin wa fa'ila awil wa fa'ila bimatin fatila wa tadilalim min nukal jawari rofat bajar asli kasari wa lisyarum ila bihada jam'i syatong likabo umum man'i wa imbi sumiya au bimalahi bihi fanisrofu manu yahib wal alam wa sorfahum murakabatar kila masinahu ba'dika ribaka dan hamiza idai falana ta'ud kemana wa ka'asbihana ka'adam wa anasun biha ilmu taqwa wa syartu kali adiqad mutaqwa fa'ufa salasi au kajur au safar au zilin mamro'atin nasbadakar wajhani min adi kita biru sabah wa udwala
عند والمنوح والعجم الوعد والتريم زيد على ثلاث صرف لنا كذا كتلة يخص في لا أقل بك أحمد ويعلى وما يسير عالما بجالب سيدة لكن فليس يصرف والعالم صرفه يمد لك فعل تقيد أو كسوالا والعد وتريك ماني أسهر إيد في تأيين قوسا تبر وابن على تصريف عالي على مامو أنا سوى ونذير جسما عند تنتم واصرفا ملك من كل ما تريك فيه أسر وما يكون منه من قصف فيه ربي رجا جواري في والد رن أو تناسب سريف ظلمن والمصروف قد ينصرف ارفع ضريعا إذا يجرد من نسل وجازم كتسد وابن نسب وكيف تبيئا لا فغير والذي من غير الفلسف ورف صاري وتكيتا في فهم النفا ومضرب فاقد مع على ما أرجع يستحق وسعمل ونصر في إيدا للمستقبل إن سهر في رباد الصلاة أو قبل اليمين واسف فعائدا إذا الفاتحة القرآن وبين ولا مجال الجسم إذا ونصيبة وعيد لا فعلا مثيرا أبنر وبدنا بك نحات المير كان بدأ أو إذا يسوء في موتي حتى أبيلا وفي وفتحت هكذا إمر عن حتى حتى تسور درسا وجرحت حالا أو معولا به فأنا وانسب المستقبل وبدأ فجوابنا في طلب ما دنيا وسترها ثم صرف الوقت فإن تفيد ما كان نجدا وتثير جزاء وبدأ بينا في جزء تنبيه تسد والجزاء وشمسة لا تنال حتى إن قبل لدنا تحول بنا قوى الأمر كان بغير فلا تنسي جوابه وجزمه فلا والفيل فالفائبين وجنسب كان سما إلى الثمانية نصيب وإن أرد خالص في المدير تنسب أنسابنا نحن وعشد حق أقوى ناس في سوى ما مرمر منه ما نور وابيلا ولم طالبا جسم في الفيا كذا بلا ولما وزمي وما أين وتأيا نعين إثما وحسمعنا وحد إثما كائن وقبل دوام أسمى بنا يدني مشاق ثم يدز زواج وتنسما ومن يلي أو مضارعين كل في معون خالفين وبدأ من رفق جزاسا ورفو بدا مضارين وهن وقل قاسما جواب رجوع شاطا أو غيرها رجع وتنظر عائدا وجاء كائنا زيدا لما مكفى والفل بمد الجزاء كائن للقاء برغي بتاسس ومن واجس ورسول لبيل مصرفا أو من بجملتين الرفا وشمل عن دواب وظل والعصر وجدي إن المنف إما بلدة ما إشارة وقسم جاوة الآخر تفاهم تزوائن ولا وقلت وبر فاشر وتقل بلا حذر وربما وجيه بعد خشمي شرط بلد خبر مقدم لو هم شدي مدير ويكل إلا وأمسى فلم يكن الواية في الانتصاص في الفلقاء لكن لنا بها وتدري الوائد مدرئ لها سرفا إلى المدينة أولى يفق فأما كما لا يكن من شيء وقالي تلمدر بها وجوب كلفا واحد فقال في نسيدا لم يقل معها قل إذا لولا ولم ينزمان الابتداء ذنبر عندي وجود عقد واتي متى ذنبس وهلا ألا الأولياء نفيرا وقد يسم بفعل مريء لقول ظاهر وقريب ما في العبر عنه بالذي خبر عن الذي متابعا مستقر وما سواهما فواسل سلاحا إلا ولا فنود تنويرا ناقل ذكرته زد فلا دورت زد لا نفاد المخوضا وبلدن والذين ولدي أخبر رأيا نفاق الذي قبل ظاهر وتعرف لما أخبر عنه هؤلاء قدر ما بعد من عنه بأجنبي أو كيم مرشد ورحم رأوا أخبرنا بأعلم بما يكون في الفيل قد قدم إنسان سلسلة من لألقى سلمك من وقوله بطلوا يكون رفع سلة القلب وغيرها أبينا وفصل سالسا بداء كل عشر في عد ما حاده متقر في رجال والماء جدوه جمعا بربك الذين كاسي ومئة الألف للقد يأتي فمئة الرجال بلا سكر دي وعهد الواسلان في عشر مركبا بسيطة مع ذكر وقلة تنيس إذا عشر واشر في عن تميم كشر وما غير أحد وعيدا ما مفعل فقصد ولسلسة وتسعة وما بينهم يركبا مقدما وعد عشرة عشرتين وعشر إثنين وشاة شاء ذكر والجل غير رافي وارفع بالعلي والقدس زي سواهما أولي فما يزيد 20 لتسعين أبي وعيد 40 حين وما يزور ركب
مركبا باستمام جعشنا فساويهما واحد بفعادة مركب يأكل بنوعاجز ويرب واسم سلي فما فق إلى عشرة كفاعل فعل واحد بداني سبيت ومتى ذاك كفر فاعلا بغير دواء البدل الذي من تريد تدرين استباد الليل واحد على الأقوال السماوات وهو جاعل لهما واحد رقم سالسين مركب رجيب تركبين أو فعلا بحالتين ألف إلى مركب بما تبع في وشالسنا بحادي عشر ونبي قبل إسلام كروات بفعيل من أجادت في حالتي قبل ومن زمن ما يسر استفهام كم بمسلم ما يسعسنا كم تنصب وأنزل جره من مرار وليكن حرف جار نار واستنجر مغيرا عشر أو يأتي كم رجال عمر وكاكم غير وكذا ويتصف تليس زني أو به سنتصف فيك بأي مال من كل سئل عن يبي وفي أو خير تسير الله خليك مال من كل مال وان محل مطلق وأشبه عن وكل منني ومنين بدلي الفن بجني وشاكل دجني وكل من قل هذا بدون نهوان وقدر المسان مسكنا والفضل الواسري والألف في مفيس رداد نسوة خليفة من نوامني مسكنا إن كان جقم لقوم مكنا وإن أسفل ثم لا يختلف نذر منون في نذر رفوان على مكي أنه من لمن إن يسمع عاتب بأثر علامة تنيس تار مخالفة بأسم قدر ترك بقائر تدير بالضمير ونفي موت بالتشهير ولا تعرف ريبة المعول أسر المفعل والمفيل كان كمفعل وما تليه تلقى بلقى شذوذ فيه ومن فعل كالقدير إذا في موصوف وقريب تتندني وعرف تنيس ذات قصر وذل مدينة هروس الهري والاشتيار في مبادئ لا يبدي وزهور وطولا ومرض ومزوفا جمع أو مدر أشرفة كشمع وتعبر سمها سبات راديك واعتسام مع الكبر وكان قبلت مع سكر وزهر هذه استدار للنبي فلا وافلا أم سلسله وفعل لا أوسم يا رسول لا تعولا وفعله في اليا مقولا ومتمعيني فعل وقد مطلق فعل وإذا إذا اسم استجاب منك وبضرب فاسم كان ذا نذير الأسفى لهذه المعايا هذه سوق القسم في قياس غير كافي المفعول بجميع كافرة مقولة ثم ومسلم قبل آخر ألف المد في نذيره حسن لفهم تركير الذي قبلها في حسن سكار أوى وقد أول عدم نذير ذا قسمة ما تنهر كالبدا وقيدا وقف المديد ورمناه عليه والأسود بخلف أخوه آخر مسؤول بسان الألوياء إن كان ثلاثة متكيا كان لديها أسدون أو فتى والجمع الذي أمي لك متى في قلة البلادوا والألف أولها مكان وقف ومكسر أبي وابن سنيا ونوع الباء النساء وحيا في ومن أوجه وغير مذكر صحيح ومشدى على نفوس الماضي من المسؤول في جميع الأحاد سنة ما به تكمل والفتاة مشيرا بموت فإن جمته بداء المال قال أنا قولها بتسنيا وتائدا أنسما نتنحيا وسلم عين الثلاث عن الإسباع الفاء بواسف الإمساك العين مؤنثا فتى مختتما بداء أو مجردا وسكن تالي غير فتي أو خافر في العتيق فكلا قدرها ومن أرسل على بدر وواسجد والشد كسجر ونذر أو الضرار غير ما قدمت أو لأناس بالدماء مستفعل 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 أفعلة أفعل ثم فعل ثم أفعال جموع إلا وبعد ذي بكسرة والعنيا في كأرجل والعكس جاء كالسفي لفعل اسما صح عينا أفعل ولرباعي اسما أيضا يجعل إن كان كالعنك وذراع في مد وتأنيس وعد الأحرف وغير ما أفعل فيه المضطرد من ثلاث اسما بأفعال يرد وغريبا
ismin mudakkarin ruba'iyyin bimad salisi naf'ilatu anhu muttarad walzamhu fi fa'alin aw fi'ali musahibai tad'ifin aw ilali fulun li nahwi ahmarin wa hamra wa fi'latun jam'an binaqin yudra wa fu'ulun lismin ruba'iyyin bimad qad zida qabla lamin i'lalan faqad malam yudha'af fil a'amidul alif wa fu'alun jam'an li fu'latin urif wa nahwi kubra wa li fi'latin fi'al wa qad yaji'u jam'uhu ala fu'al fi nahwi ramin dhutiradin fu'ala wa sya'anahu kamilin wa kamalah fala liwasfin kaqatilin wa zamin wa halikin wa mayitun bihi qamin lifulin isman sohalaman fi ala wal wad'u fi fa'alin wa fi'lin qallala wa fu'alun li fa'ilin wa fa'ila wasfaini nahu adilin wa adila wa misluhul fu'alu fi madukira wa dani fil mu'ali laman nadara fa'alun wa fa'alatun fi'alun lahuma wa qalla fi ma'ainuhu yaminhuma wa fa'alun aidan lahu fi'alu ma lam yakun fi lamihi ilalu aw yakum mud'afan wa mislu fa'ali durta wa fi'lun ma'afulin faqbali wa fi fa'ilin wasfa fa'ilin warad kadaka fi unsahu aidan ittarad wa sya'a fi wasfin ala fa'lana aw unsayaihi aw ala fulana wa misluhu fu'lanatun walzamhu fi nahwi tawilin wa tawilatin tafi wa bi fu'ulin fa'ilun lahu kabid yukhassu ghaliban kadaka yattarid fi fa'lin isman mutlaqan fa wa fa'al lahu walil fu'ali filanun hasal wa sya'a fi hutin waqa'in ma'ama duhahuma wa qalla fi ghairihima wa fa'lan isman wa fa'ilan wa fa'al ghairu mu'allil aili fulanun syamal wali karimin wa bakhilin fu'ala kadari ma dohahuma qad ju'ila wa naba'anhu afila ufil mu'allaman wa mut'afin wa ghairu dakakol fawa'ilun li fawa'alin wa fa'ali wa fa'ila ama'anahwi kahili wa haidin wa sohilin wa fa'ila wa syada fil farisi ma'ma masalah wa bi fa'ila jma'an fa'ala wa shibhahu dhatain aw muzala wa bil fa'ali wal fa'ala jumi'a sara'u wal adra'u wal qisas ba'a waj'al fa'ali li ghairi din nasab judida kal kursi tasba'il arab wa bi fa'ali la wa shibihim tiqa fi jam'i ma fawqa salasatir taqa min ghairi ma wa min khumasi juridal akhiran fi bil qiyasi wa rabi'
الشابه بالمزيد قد يهدف دون ما به تم العدد وزائد العادل بعيدهما لم يكن لينا إصره لد خاتما والسنا والتامن كمستدع أزل إذ ببنا الجمع بقاهما محل والميم أولى من سواه بالبقاء والهمز والياء مثله إن سبقا والياء على الواو واحذف جمعت ما كحيث كون فهو حكم حتما وخيروا في زائد سرندا وكل ما ضاهه كالعلندا فعلا نزعها للثلاثية إذا صغرته نام كدين في قدا فعيل مع فعيل لما فقط جعلي درهم دريهما وما به لمنتهى جمع مسير به إلى أمثلة تصوير سر وجائز تعويض يقبل الطرف إن كان بعد الاسم فيه من حذف وعيد عن القياس كل ما خلف في البابين حكما مسلما لتلبية التصوير من قبل علم تنس أو ما تدير فرح حتم كذا كما ما تتأقل سبق أو ما تشكرون وما به التحق والف التانس حيث مدى وتوه منفصلا يعود كذا المجيد آخر للنسب وعجز المرتفع المراقب وهذا زيادة فلانا من بدء أربع كسفرانا وقدر في صلمة لا على تسمية أو جمع تسهيل دلق والف التانس بالوصل متى زاد على أربعة لا يثبت وعند تسوير كبر خير بين حبير وفن والخبير وذل أسل سريا لنا كل فقمة صيب ومة تصيب وشد في عين ويد واحد بجمع من دامر تسوير علم والف الثاني مجد يجهل ومن كتام الأصل يجهل وكمل المعروف في تسوير ما له غير تيس لسان كما وهي ترحيم لصغير اكتفى بالأشكال وتبين يقتفى وذكتا تانس ما صغرت من معنس عارف ثلاثي كثير ما لم يكن بطريق ودلابس كشجر وبقر وخمس وشتت عقود على سبالة لحق في مسلسي كسر وشعور الشهود للأدلة وجمع الفروع من الدعوة يحكى الكرسي زدلي نسب وكرمات لي كسره وجب مثله من محور جفتا تنس أو ما تتولى تثبت وإن تكن تربع جسد سكن وقلبها وانواعها حسن لشبه الملحق والأصلي ما له وللأسم قلبي وتمام والألف الجائز أربعا أنزل كذلك يلمن كسي خمسان أنزل والخلق يا ربي أنا حق من قلبي وحسن قلب سلسين يعين وعرض القلب فتح وفعل وفعل عينه مفوافعل وكلا في المرمي مرمي وخير في استعمال المرمي وله حي فتسنه يجب فضلها وأن يكون نحو كل ولم التسمية في النسب ومن في جمع تسبين وجب سلس من نهي طيب حذف وشد طائر مقولا بالألف وفعلي في فعلة تلتزم وفعلي في فعلة ختم والحكم على لم عالية من المثالين بما تأوليا وتمم ما كان طويلا وكذا ما كان جليلا والمتيمات من في النسب ما كان في تسمية له النسب وصف صدري جملة وصدر معروف ممارسا ولسان تمم إضافة مقلوة من أواب أو له تعرف بسني وجب بما سواها جنس من الأول ما لم يخاف لا تزكى بالأشهر وتنكر وديلا لمن مخدف جوزا إن لم يقرأه في جمع تشفيه أو بتسمية وحق مجبور بأبي توفيه وبأخ مختنب بنت علم يونس وفحفظت وضع في الثانية من سناه سنيد للكلا ولائي وليكن كاشيا لمفاعل وجبره وقصعده الجزم والوحدة نسب الجامع إلى الشاب واحدا الوارع وما فاعل وفعل فعل في نسب أو نعدل فاقبل وغير ما أسأله مقرر على الذي ينقل من الكسر وتنعدي صوبة ذلك وغرة وغربة باتفاق ودل وقت في سوى راري سنة غير الفتح الماري وأشهد إذا المنورا نصف فعلقا في الباقين المؤكد وهب يرمى مسجد أمير ما ينصف أولا بسط البالما وغرب التنبيه بالعصيب في نبي مرين لوس مرد اليكفي وغير هذا نسم المحرك سكن أو كن رأي متحرك أشن يدوم تأكل عفا وليس همزا أو عين الكفا معرقا وحرقا لنكلا لسكين تائدون يدرى ونقفاسم نسب المنبوس لا يرهو بسري مقبنا قلا ونقل إيو جنة لربم تني ودقى في المنبوس لا سيام تني في مقبتا
لم يكن في سفير سحاب مسلم وقال في جميع تسمين وما ذهب غير جيب العسل ما وقتها ساتعال في للمعاد في آخر ناد من سأل ولا سعاد من في سوى مكاعي أو رأي مزوم رأي ما رأى وقت استيقظني جرات ذيك أولها وأولها إنك ولا سعاد من في سوى من فوق بسم قولي كثير أمان كدو وزاد الهادي يجري كل ما خلق تهليك بلا لازمة واسمع في غير ذلك بناء لما شجع في المتبستوسنا وربما أوتي على بالوصل ما لك نشر وفشل متادما أعرف المرتل من في ترى أمنا الواقف من الأخلاق المزيد من أشد الجمال ما تليها التانس والعادمة وكذا بعد معين في اليوم يعود إلى في الدقمة حفظ كتبت على الليل والمسروط في بحرها وما عكجبها الكلام ما يلي أسرع يلي دريا كاسر أرسل قد ولي قسم فاشل هكذا فاشل يوعد قدرها ما كما يمكن لم يشد قاب إستيرا يكون مترى من كسماوية وقد تكون رأيك ما يكون بدل متصل أو تدعار في العافية فإن فسل كذا إذا كنت ممر ينكسر أو يسكن إسرار نسكر وعن الورق مستعلم ينداف بكسر روكا ولم الأسف ولا تميل لسبب أن ينكسر والغف قد يجيب ما ينكسر وقد مالو لتنسب بلا تعسباه قائمة واتلا ولا تميل ما لم يتما كنا دون سماعين غيرها وغيرنا والملك قبل كسر في الطرف مثال الأيسان فالقلب قد الذي تاليها تليس في وقت إذا ما فنقدر علي في الأرض شيخوه من صفي بري ومسيباه ما بتسبين حري ولا سألنا من ثلاثي يرى قبل تسبيك سوى مويرا ومتحس من خبز تجردا ويسفيه ومسمى عدا وخير آخر ثلاثي تعود مسيبة تسكن سنيه أو مقيول أمنا ونسويا كل رفهم تاسف سفل بفعل وضعتم وسل سنية من فل ثلاثي وزنوات من أمها وعرض من جردا ويسفيه ومسيدا عدا لسن مجرد كيف على وفيل وفلل وقول وفي حال فلل وإن على فمفعل لها وفعل لها كذب عليل وفلل وما خير لزيد عبد سنتما وحق الياز فاسق والذي ليس مزايد مثل تحقيقه في المفعول القبيل الوصول في وزن وزايد بلده كبي والغيب لما إذا سنبكي كويجا فان وقف المستكي وأيك زايد لفلا أصلي وجره في الرسم للأصل وقم تأشيره بسمسمي ونويه والحكم كلمني فالف أكثر من أصلين صعب زائد بغير مايل ويتداول وقيل لم يقع كما هما في يريد ووعوع وهكذا هنزل بمسابقة وسلسة تأشير تحقق فتكهن آخر متى عليك أسر من حرب من البلاد ورم الآخر كلمتي وفي نبي وطن فارن أسرة في وتوفي لا نسل الأشغار آمنا بالاستقبال والمطوع ولا أوقع كلمة ولم ترى ولم في الإشارة المسائر ومن زيادة تبيل قيد سباسل تبين حجر كحادثة بس همز سبيل لا يسكت إلى إذا ابتدي بك استسكت وولدي للمدين دوا على أسر من أربعة أو انجلت والأمر والمحجر من وكذا أمر سلاسي كشوز والفدا وبسم استين من سمي وسن وامبي ولنسين تبي ويمي همز أتلا يبدل مدن الاستيلام يسأل أرض إبدال هذا الموتيا قاتل الهمزة من وين ويا آخر الإسراء عليك سيدا وفي فايل ما هو إلى جنرات في والمد سيدا سالسا بواحد هم بالرافي مثلك قرائد كالك سائل لين كان فامد مفاعيل لك من أيها وهو كالهمز في ما هو إلا مرفي مثلي رافي جريل وهم همزا أول روين رتبة غير الشرك وفيها الأسد ومدن لسان الهمزين من في المدنية سبحانه سبحانه من يفتح إسراء من رفاق ملك ويا آنس رفاق ينقلب تبسم مزنا فقد وما يضم ونحسن ما لم يكن أدون فلك يا أمن لك جواء ونوه وجنب سيء ويا نكلم ألف نصرم دلا أو يا تسير فيه إلى فرد في آخر أو قبلة تنسي أو زيادة إفادة تأذن أو في مدر مختلئا وفيها من صحيح ولبا أو رقي والجم ذي العين إلا وسكن وكل ذا الإغلال في حيث عن وسعه في عالم وفي فعل وجن والإغلال والخلق يلقره الله نعم لك ينقلق كمطياني يدين ووجه كده وغاوين لك من ألف ويكموكين بلا العدل ويسأل النادل بتنين كما يقول لي عند جميع يما هو نسوة من القيامة وفي علامة في الأمر